قطر، وما أدراك ما قطر؟ إنها تلك الإمارة التي أصبح يتردد اسمها كلما حلت مصيبة أو نزاع في العالمين العربي والإسلامي، حيث أصبحت تتدخل في كل صغيرة وكبيرة ساعية لفرض وجودها على الساحة، وذلك عبر ما تقدمه من دعم لحركات التمرد والتطرف والتنظيمات الإسلامية المسلحة، أو عبر قناة الجزيرة، عربية المظهر عبرية المضمون، والتي تمكنت من أن تصبح القناة الإخبارية الأولى للناطقين بالعربية من حيث المشاهدة، إضافة إلى الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الذي تموله ويرأسه مفتيها الشيخ يوسف القرضاوي. لقد عاشت قطر دور البطولة، فقد أخذت تتصرف كما الدول المؤثرة وصاحبة النفوذ في العالم، وهي تحاول التدخل في شؤون الدول الأخرى مثل السودان الذي ساهمت في تقسيمه، واليمن حيث تعمل جاهدة لإعادة تقسيمه، ولعبت دورا فاعلا في الإطاحة بمبارك في مصر وبن علي في تونس، وها هي اليوم تحاول تقسيم ليبيا عبر تمويل وتسليح حركة التمرد في شرقها، ولكن ذلك لم يكفها، فقد تمكنت عبر رشي بعض زعماء أوروبا ممن يحتاجون لتمويل حملاتهم الانتخابية من إقناعهم بتشكيل تحالف أوروبي خليجي لشن عدوان جوي على الأراضي الليبية، وذلك لأن أميرها المفدى لا يرتاح للزعيم الليبي، وربما لم يكن يرتاح للرئيس المصري أيضا. فقد كشفت وثائق سربها موقع ويكيليكس أن لقاء سريا جمع بين الشيخ حمد بن جاسم وزير الخارجية القطري ومسؤول إسرائيلي نافذ في السلطة، وكشف فيه الشيخ جاسم للمسؤول الإسرائيلي أن الدوحة تتبنى خطة لضرب استقرار مصر بعنف، وأن قناة الجزيرة ستلعب الدور المحوري لتنفيذ هذه الخطة عن طريق اللعب بمشاعر المصريين لإحداث هذه الفوضى. وأشارت الوثيقة إلى أن تغطية الجزيرة أصبحت أكثر إيجابية تجاه الولايات المتحدة في الوقت نفسه، يؤكد التقييم بقاء الجزيرة كأداة للسياسة الخارجية القطرية. وثبت بالدليل الملموس كما يقول المتابعون للشأن السوري تورط قطر فيما تشهده سوريا من أحداث وفتنة، رغم أن أميرها وزوجته كثيرا ما كانوا يشاهدون في شوارع دمشق وضواحيها محاولين تقديم أنفسهم كمقربين للنهج المقاوم الذي تقوده سوريا، ويتفاخرون بصداقتهم للرئيس السوري بشار الأسد. إذا قطر تستخدم سلاحين رئيسيين في تدخلاتها في الشؤون الدولية، أحدهما هو التأثير الإعلامي لقناة الجزيرة، والآخر هو الخطاب التحريضي للشيخ يوسف القرضاوي، والذي كان يلبي ما تطلبه الإمارة من الفتاوى التحريضية بما يشعل الفتن بين الشعوب في الدول العربية والإسلامية، في تقليد لما كان يفعله السلاطين الذين كانوا يحتفظون بواعظيهم ومفتيهم. ولكن من هو المعلم الأول والأستاذ المربي؟ أكبر أستاذ للوطنية والثورجية والديمقراطية وحقوق الإنسان في عالمنا العربي هذه الأيام هو الشيخ حمد حاكم قطر، فهو يعلمك يوميا من خلال محطة الجزيرة كيف تكون وطنيا، وكيف تحارب الفساد، وكيف تقاتل أمريكا، وكيف تمول جرائد لندن، وكيف تسرق الحكم من أبيك، وكيف تقول لوالديك أف، وكيف تنهرهما. طبعا يعلمك كل هذا دون معلم. كما تحول الشيخ حمد وفي ظل العولمة إلى منظر وفيلسوف وثائر حمل على عاتقه العريض عبء النهوض بالأمة العربية على جميع الأصعدة الاقتصادية والسياسية والأمنية والفكرية وحتى النسائية. ولتحقيق هذا الهدف النبيل أوجد الشيخ حمد محطة الجزيرة، وجلب إليها عشرات الكتاب والصحفيين والإعلاميين العرب وطاقم BBC الذي أسسها والذي هو غني عن التعريف، وأوكل إليهم هذه المهمة المقدسة. افتح جهاز التلفزيون على محطة الجزيرة في أي وقت من أوقات الليل أو النهار، ستجد درسا في الوطنية دون معلم، أو محاضرة في الاقتصاد دون معلم، أو ندوة عن حقوق الإنسان دون معلم، أو مؤتمرا عن ضرورة أن يقلب العرب أنظمة الحكم في بلدانهم حتى يتحرروا كما تحرر الشعب القطري دون معلم. وبين درس ودرس تقدم لك الجزيرة نشرة للأخبار فيها كل شيء وعن أي شيء إلا طبعا عن قطر. ثم أدر مؤشر التلفزيون على برامج محطة الجزيرة،
فلا ترى خبرا واحدا عن فضائح وزير الخارجية القطري الذي تبين، وكما نشرت نيوزويك، أن له عدة حسابات بنكية سرية في بريطانيا يودع فيها ما يأخذه من رشوة وكوميشن وعمولة في صفقات فساد واختلاس وسرقة للمال العام اكتشفتها وكتبت عنها كل وسائل الإعلام في الكرة الأرضية إلا محطة الجزيرة. لكن قناة الجزيرة وإمارتها قطر تولت حملة على سوريا لتشويه صورة قيادتها وتحريض الرأي العام عليها ونشر الأكاذيب ورواية قصص لم تحدث، وذلك لدعم الحملة التي تهدف لزعزعة الثقة بين الشعب السوري وقيادته، وليهز صورة سوريا أمام العرب والمسلمين الذين يرون في سوريا البلد العربي الأخير المستعصي على الهيمنة الأمريكية في المنطقة والجدار الأخير في وجه التمدد الإسرائيلي. وهذا ما يجعل المرء يتساءل: ما الذي دفع هذه الإمارة الصغيرة التي لا يتجاوز عدد سكانها 300 ألف نسمة ومساحتها 11,521 كيلومترا مربعا إلى إحداث كل هذا الضجيج وإثارة كل هذه المشاكل، حتى أصبحت قطر تسعى لتمثيل دور في لبنان ودور في مصر وآخر في فلسطين، كما أن لديها في الوقت نفسه علاقات مع قطبي النزاع في المنطقة، إسرائيل والمقاومة؟ وسؤال آخر: لماذا تسعى قطر لدور أكبر من حجمها وهي 5 أقانيم؟ محطة الجزيرة التي تملك الدولة والحمدين وغموزة وتميم، وما هي مصلحتها في توريط نفسها باستعمال طائراتها الأمريكية للعدوان على دولة عربية مسلمة شقيقة والتجيش ضدها كما في ليبيا؟ وما مصلحتها في الترويج الثوري عبر مطابخ الجزيرة؟ فهل أصبح مصير الأمة العربية رهن بما يقرر في الدوحة؟ حتى أصبح حمد وموزته يظنان أن لا ثورة من دونهما ومن دون أداتيهما التحريضية الجزيرة والقرضاوي، وأن لا تغيير سيحصل دون دعمها، وأوكلا لنفسيهما الحق في اختيار الناطقين باسم الشعوب الثائرة في هذه الدول. وهنا يتبادر إلى الذهن السؤال التالي: من أقنع حكام قناة الجزيرة وإمارتها قطر بأن في يدهم أمر تقرير مصير قادة الانتفاضات العربية وجعل الصورة المركبة حقيقة ساطعة لا تقبل الشك؟ ومن زرع في العقل السياسي القطري أن هناك إمكانية أداء أدوار تفوق قدرتهم؟ ومن دفعها للتورط في تزعم المؤامرة التي تتعرض لها سوريا، وهي التي كانت تتباهى يوما بأنها مع المقاومة؟ ومن أجل من تفعل كل هذا؟ لكن بعد البحث المطول في تاريخ قطر وأسرتها الحاكمة نجد ضالتنا التي قد تضيء لنا بعضا من الغموض وتبطل العجب. فعندما عدنا إلى أصل إمارة قطر وكيفية تأسيسها، وجدنا أن قطر جاءت تسميتها نسبة إلى الشاعر قطر بن الفجاءة، وهو لمن لا يعرفه شاعر الخوارج وفارسهم وخطيبهم والخليفة المسمى أمير المؤمنين في أصحابه، وكان من رؤساء الأزارقة وأبطالهم، وجاء وصحبه أرض قطر بعد هزيمتهم في العراق وطردهم منها، وهم كانوا أول من سكن ما يعرف بقطر اليوم، وإليهم ينتسب الثاني. والخوارج الذين هربوا من العراق صوب شواطئ الخليج وما يعرف بقطر اليوم هم من دبروا مكيدة اغتيال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، واغتيال عمرو بن العاص، وكذلك معاوية بن أبي سفيان، إلا أن عمرو ومعاوية نجيا وقتل سيدنا علي على يد عبد الرحمن بن ملجم أحد الخوارج. ومنهم خرجت الفتنة التي خضبت الماضي المؤلم بدماء الأبرياء وأزهقت حياة الأتقياء وهدرت من أموال المسلمين ما لا يحصيه إلا الله سبحانه وتعالى، وصرفت الخلافة عن قتال أعداء الله والمسلمين إلى دفع شرورهم والتصدي لهم، وحالت دون الدعوة إلى الله. وعلى ما يبدو فإن الشيخ حمد آل ثاني قد حمل لواء أسلافه ودورهم التاريخي في بث الفتنة وتفريق الأمة، هذا من باب الولاء لتاريخه، وربما كان ذلك خارجا عن إرادته بحكم